وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد. ما سمعنا بهذا في ملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق. أنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الغفار. أم عندهم خزائن رحمة ربك أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الغفار. أم لهم ملك السماوات والأرض وما بينهما فليرتقوا في الأسباب. جند ما هنالك مهزوم من الأحزاب. كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون الأولاد وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة أولئك الأحزاب. إن كل إلا كذب الرسل وحق عقاب. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما واسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم غرة وسرورا. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. ودانية عليهم ظلالها متكئين فيها لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. ودانية عليهم ظلالها وظلت قطوفها تذليلا. يطاف عليهم بآية من فضة. صدق الله العظيم.